السلام عليكم خوتي خواتاتي المهمات، اموركم مزيان. اليوم غادي نقدم لكم دجاجه غادي نشرملها. عندي هنايا القزبر ومعدنوس، ها هو. عندي هنايا نص دامه نتاع كنور، عندي نص دامه نتاع السمن نتاع كنور، هنا البسيبيسه وقعقله، هنا اعشاب منسمه يعني ازير والزعتر، كاين ضمان نتاع زعفران، شوية نتاع الملحة، البزار، سكينجبير، الخرقوم بلدي، شوية تاع التحميره، وقزبر كارم مطحون، عصير تاع الحامض، وهنايا هذه الهريسه، كاين جوج فصوص تاع الثوم، وكاين المصير. وغادي نجيب كنور، الكمون، ها هو شوية الكمون هكا. هنايا ديروا عصير حامضه، انا غير جبت لكم الحامض باش نوريه لكم. غادي ناخذ كل شيء هادو وغادي نديرهم في البانيو، وغادي ناخذ الدجاجة ونبدا ندهن بهاد الشرموله. غادي ناخذ جوج مربعات من الشعرية الصينية، غادي نديرهم في الماء سخون، وغادي نديرهم الداخل تاع الدجاج. فاش خلطت ديك العطريه كاملة راني درتها هنايا. الا كان عندكم عصير نص حامضه ديروه، انا غير كان عندي في الثلاجة هاد الربوعه وانا نديرهم. صافي كنخلطو كامل هذيك العطريه ونحكو ديك الثومه. صافي وغادي ناخذ الدجاجة بحال هكا. هانا غادي ناخذ هكا ونبدا. غادي نشد هنايا ناخذ بحال هكا هكا. هنا غادي نبدا نفتح هنا، ندير فتوحات في الصدر ديال الدجاجة بحال هكا باش يدخل لها الشرموله بحال هكا بحال هكا. ندير فتوحات عاوتاني حتى هنايا هكا هكا بحال هكا باش تدخلها الشرموله. هنا في الصدر عاوتاني بحال هكا. حاولوا انكم ما تقطعوش الجلدة غير بشوية هكا. هنايا عاوتاني هكا هكا. غادي نشد ونبقى نخشي بحال هكا. ها هي كنديرو هكا. غادي ناخذ هنا عاوتاني، هنا صافي كنبقاو نخشيو هنايا عاوتاني في الفخاد بحال هكا بحال هكا بحال هكا. نخشي عاوتاني هنا في الصدر منا هكا وهكا. نخشي عاوتاني هنا في الفخاد هنايا اللور بحال هكا. صافي نشد هكا. تبارك الله الشرموله شحال زوينة ما شاء الله. بحال هكا. نتوما شفتوا غادي ناخذ ديك الشعرية الصينية، غادي نصفيها وغادي نديرها هنايا في هاد الشرموله. وهاني معاكم الخيط، هذا الخيط، هاد ال cordon كنشريه على حساب باش كنشد الدجاجة ما تحلش، كنشد لها الرجيلات والجنيوحات. ها هو غادي ناخذ واحد شوية بحال هكا صافي، ونقطعو باش نشد الرجيلات فاش غادي نعمرها بالشعريه الصينية. ها هي غادي ناخذ الشعرية الصينية، غادي نصفيها هنايا. ها هي فاش صفيتها غادي ناخذ بحال هكا ونبدا نقطعها، ما نخليهاش طويلة. صافي غادي ناخذها غادي نخويها هنايا في هاد الشرموله اللي بقات. ها هي، ها هي. نخلطها بحال هكا. بغيتو ديروا من بعد غادي نوريكم طريقه اخرى عاوتاني باش ها هي غادي ناخذوها ونبداو نعمرو بحال هكا. بغيتو تخيطوها، بغيتو تخيطوها بحال هكا تخيطوها، بغيتو ديروا غير le cordon ديروا le cordon صافي وتسدوا عليها. هاني خديت ليبره والخيط ها هو، حيت بغيت نخيطها ما بغيتش هاد الحشوه تخرج لي على برا في الكوكوت. هذا غادي نديرو هنايا هكا بحال هكا. صافي غادي ناخذ ديك الابره والخيط غادي نبدا نخيط فيها. اللي بغى يدير غير le cordon يدير، انا ما بغيتش الحشوه تخرج لي على برا في الكوكوت. صافي كنقطعو الخيط بحال هكا. غادي ناخذ هذاك الخيط ال cordon اللي قلت لكم، غادي نشد الدجاجة بحال هكا بحال هكا، نتوما نشدها بحال هكا. وغادي نعقد الخيط هكا على الرجيلات بحال هكا. هكا ونعقد. هكا الدجاجة صافي. غادي ندوز لها هكا على الرجيلات بحال هكا باش ما يطرطقوش هكا بحال هكا. نفوت عاوتاني على الجنيوحات، نخدم هكا. طولته باش ندير حتى الجنيحات. غادي ندوز عاوتاني على الجنيحات بحال هكا صافي. منين كتكتفوها بحال هكا كاع ما تخافوا عليها، يعني غادي تطرطق لكم ولا كتبقى شاده، غير هي ما تكثروا ليهاش الطياب، ساعة الا ربع صافي. هذه تقريبا راه فيها شي 3 كيلو، هذه كبيرة. صافي بحال هكا ونشدوها هنايا. ها هي شفتوا تبارك الله الدجاجة ديالنا، ها هي. شدوا لها هاد كسميتو، شفتوه مشى الخيط لهيهات صافي. ها هي شدينا لها الرجيلات وشدينا لها الجنيوحات صافي. انا بحال دابا ما غاديش نديرها اليوم، انا وريتكم غير الشرموله. غادي ناخذ بلاستيكه جديدة بحال هكا وغادي نديرها فيها صافي وندخلها للثلاجه. وفيكم ما بغيت باش نديرها كنلقاها واجدة مشرمله صافي. ها هي بحال هكا هانتوما شفتوا، كنديرها في الثلاجة وديك الساعة كتبقى لنا غير الخضر نسلقوها ولا شلاضه ولا ديروها في الفرن ولا تبخروها ولا ديروها مع الزيتون وبطاطا فريت. المهم كتلقاوها واجدة. اليوم قدمت لكم غير الشرموله، واشتركوا معنا ان شاء الله باش نعطيوكم الجديد. ومع السلامة، وجربوا هاد الشرموله تعجبكم، ومن بعد عاوتاني غادي نديرها لكم بحشوه اخرى ان شاء الله. مع السلامة.